صدمتكم ياك؟ ونشرح لكم شنو واقع. واحد النهار كنت في événement في سلا، كيوصلني واحد ال message، حفلة للصديقه ديالنا ليلى الشمال اللي عزيزه عليا ومحاربه ديال مرض السرطان، رجعات من فرنسا للمغرب. داكشي علاش اهم حاجة كانت هي هاد l'emoji. غنوجدوا ليها مفاجاه. درنا groupe بيناتنا فيه صحاب ليلى، والفكرة كانت ذكيه. دابا حنا دايرين راسنا بحال غاديين لإمليل في قافله، ولكن حنا غاديين نحتفلوا بها. كملت السيمانة ديالي عادي في واحد l'événement في افران، وفي نفس الوقت كنوجدوا. تحركت من افران حتى لطنجه، والاستعدادات على قدم وساق، حيت كلنا كنامنوا بهذه الجملة اللي كنقول ديما: الحاجة اللي من القلب. قلتها عاوتاني في طنجه، وكان خاصني نجري. وكي غدير لها دابا من طنجه حتى الامليل؟ مشى عليا ال train اللي كنت مقطع، وال train الثاني عمرات فيه الدرجة الثانيه. bon، ما بقاش فيا الحال حيت صافي ولفت. وصلت لكازا وشديت واحد الترام اللي ما كيساليش، ومع وصلت للطوموبيل طفيت حتى وصلنا للطوموبيل اللي فيها ليلى. تخيلوا دابا حنا معطلين ودزنا من حداهم، سبقناهم، شافونا ولا ما شافوناش؟